يعني بداية أستاذة مي، إيش هي العلاقات؟ هل هي أنواع ولا هي كلها نوع واحد ولا كيف؟ تحبي تقولي لنا عليها؟ لا، أكيد في أنواع بالعلاقات، بس عموما العلاقة عبارة عن شخصين وفي ما بينهم تواصل. فأكو في مستويات معينة، هذه أنا أتكلم فيها أكثر، أتعمق فيها في ورشة شفاء العلاقات. جميل. فتعريف العلاقة، لأن أنا مختصة في مجال الطاقة أكثر، فتعريف العلاقة من المنظور الطاقي هي التبادل الطاقي المستمر ما بين شخصين. فأكو على المستوى الجسدي، أكو على المستوى العاطفي، المستوى الذهني والمستوى الروحي. جميل. ففي مستويات مختلفة بالعلاقة، وكل واحد على حسب شنو. يعني مثلا زملاء بالعمل عادة علاقة ذهنية، أم طفلها عاطفية جسدية، بين الزوج والزوجة ممكن تكون على كل هذه المستويات اللي هي الجسدية والعاطفية والذهنية والروحية أيضا. ممكن بين صديقات تكون روحية وعاطفية. فيعتمد كل علاقة في لها هذول الجوانب. بالنسبة لي العلاقة، خلينا نقول المثلى، خصوصا لما بتكلم بين الزوجين، هي اللي تمشي على كل المستويات، هي فيها كل المستويات هذه. حلو. فيها خلينا نقول تناغم أو انسجام أو يعني موجودة فيها كل أوكي. المستويات. أوكي. طيب، كيف إيش الأشياء اللي تخلي العلاقة صحيحة أو صحية وواعية؟ هل في أمور معينة نقدر مؤشرات نقدر نقول هذه العلاقة صحية وواعية؟ لما بالنسبة لي يمكن الغضب، نسبة مو الغضب موجود، ولكن اكو شيء اللي هو الحقد. فبالنسبة لي إذا قل الحقد معناته العلاقة تكون أفضل، خلينا نقول. أوكي. لما يزيد الحقد بالعلاقة دائما يصير في رغبة بالانتقام، رغبة بإيذاء الآخر. ما تكون غير الغضب ممكن يكون شعور موجود حق فترة ويروح. وهذا يكون عادي وطبيعي بين الأزواج، إذا بنتكلم بالتحديد عن الأزواج. ولكن لما يصير بس هو الغضب حق فترة طويلة من الزمن يتحول ممكن إلى حقد إذا الشخص ما سامح. فبالنسبة لي العلاقة، خلينا نقول الناجحة، وهذا كله آرائي الشخصية، لما يكون فيها نسبة عالية من التسامح. يصير فيه تسامح، خلينا نقول سريع شوي، ما يصير في هذا الحقد والضغينة. أنت قبل سنة، أنت قبل 10 سنين، أنت قبل ما أدري شنو لما قلتي لي ذيك الكلمة، هذا معناته في حقد. أي، وعدم التسامح هو دائما اللي بيخرب وبيدمر كثير من العلاقات اللي موجودة. نعم. بسبب عدم صفاء النفوس تجاه هذه العلاقة. بالضبط. أي. كثير من الناس يقولوا إنه مثلا أول ما يتعرفوا أو يدخلوا في علاقة أو تتزوج أو أي شيء، مباشرة يبدأ في اتاتشمنت وحالة تعلق مرة قوية. أي. ايش السبب؟ سبب التعلق ايش هو؟ هل هو التعلق شيء طبيعي، شيء فطري اصلا؟ التعلق شيء طبيعي. التعلق شيء طبيعي بالعلاقات. اوكي. أيوة. ممكن في بداية العلاقة يصير في تعلق زايد، بس هو لازم انت تشرح، يعني عطني سيناريو معين عشان اقدر احلله، لان في اوجه مختلفة من التعلق. ففي التعلق اللي هو مثلا بداية العلاقة، بداية الزواج، بس يفكر بالثاني، بس هو سعيد وايد انه هو قاعد يفكر فيه، يتذكر اللحظات الجميلة. فهذه فيها خلينا نقول نشوة العلاقة من البداية، اللي دائما يسمونها فترة شهر العسل. هذه طبيعية وعادية وحلوة وجميلة، ما فيها أي مشكلة. بس هذه ما تدوم، صح؟ هذه عادة ما تدوم، ولكن إذا كانوا الطرفين واعين مو شرط ان هي تدوم في هذه الحاله، لان هذه الحاله هذا النوع من خلينا نقول فتره الهانيمون جميله، نعم، ولكن لا تدوم. لان لما الواحد يكون في هذه الفتره يكون شغله الشاغل الطرف الثاني، لا يشتغل، لا ياكل، لا يشرب، فيكون مثل نوع من انواع الهوس مع هذا الشخص. وهذا الشخص يعني اذا تبي يروح الدوام ما راح يشتغل عدل، اذا تبي عرفت ما يكون وايد عضو فعال بالمجتمع. ولكن هي فتره جميله وحلوه. إذا كانوا الأشخاص واعين ممكن أنهم يحافظون على
درجة من هذه شهر العسل، يعني أنا ورشة شفاء العلاقات هذا عنوانها، أن هل تريد أن تحافظ على شهر العسل طول حياتك؟ أن يصير في هذه المودة والمحبة أغلب الأيام تكون موجودة. فممكن أنه يصير في هذا النوع من المحبة والمودة، ولكن من غير هذا التعلق اللي جدا شديد. يعني أنا قاعد أتكلم عن التعلق السلبي، ولكن عموما التعلق بالعلاقات شيء جدا طبيعي، وأنا أشوفه شيء ضروري، يعني إن إحنا متعلقين، ولكن وقت ما تحتاج إن أنت تفك التعلق تقدر بدون صعوبة شديدة يعني. ممتاز. الحين أستاذة مي، التعلقات هذه اللي بتصير، كثير من الناس الحين يجي يقول لك أنا لازم أقطع حبال التعلق اللي بيني وبين شريكي عشان ما يصير بعدين العلاقة يصير فيها إشكاليات والأمور هذه، والهوس اللي قاعد صاير تقطيع الحبال الطاقية. قطع الحبال. أنا كنت حاطتها صراحة، شلته لأن حسيت إن الناس مو مستوعبة شنو فكرة الأحبال. أوكي. أيوة. الحين أنا وأنا قاعدة أكلمك الحين في أحبال بيني وبينك، أو حبل مثلا واحد بيني وبينك، كل شخص قاعد يشوفنا الحين في حبل بيني وبينه وبيني وبينك، عادي طبيعي. أنا أفكر بشخص يصير بيني وبينه حبل. أوكي. أنا إذا قطعت، أنا قاعدة أفكر، خلينا نقول بصديقتي مريم، زين، قاعدة أفكر فيها وقاعدة أحاتيها مثلا في شيء معين في حياتها، قاعد يأذيني إني أحاتيها، شغل بس خلاص خلينا نقطع الحبل، فأقطع الحبل، أوكي انقطع. بعد شوي إذا رديت فكرت بمريم مرة ثانية راح يرد الحبل مرة ثانية، فحتى لو أنا قطعت مليون مرة رديت عدت إني أفكر فيه راح يرد الحبل مرة ثانية. فكرة قطع الحبل نعم هي مفيدة بعدم التفكير بالشخص، نعم جدا مفيدة، ولكن مو شرط هي الجزء الوحيد في عدم التفكير بالشخص الآخر. عرفت؟ في مسببات أخرى ليش أنا أفكر بشخص معين، يعني ليش أنا أفكر بمريم، في أسباب أخرى يمكن أحتاج إني أعالجها من داخلي عشان فعلا أقدر أفك التعلق، أفك الارتباط. طيب، على هذا الموضوع إيش أكبر خطوات أو أسهل خطوات أو الخطوات الرئيسية لفك التعلق؟ النية، فقط النية، بس ينو يفكوا التعلقات، بس النية إن أنا مثلا بقطع الحبل بيني وبينه، النية إن أنا بعزل نفسي عنه. أنا قاعد أتكلم من المنظور الطاقي لأن هذا اختصاصي، فمن المنظور الطاقي بس بعزل طاقتي عن طاقته، فقط النية، ممكن هذا يساعد كثير يعني. أوكي. في سؤال دائما يتكرر يقول لك إذا كان أنا في علاقة كيف أعرف إنه هذه العلاقة انعكاسي ولا هي مثلا، يعني مثلا يقول هل من الضروري إنه كل شخص يدخل حياتنا يكون انعكاس لداخلنا وجاي يعطينا درس؟ متى أعرف إنه هو انعكاس ومتى يكون لا، إنه هو درس للشخص نفسه ومو انعكاس، ونخلي الأمور تمر كذا بسلام ولا نوجع راسنا؟ كله انعكاس. أنا من هذه المدرسة اللي تؤمن إن كله انعكاس. أوكي، ماكو شيء. والناس هم موضوع الانعكاس، أنا هم شرحت له أكثر من فيديو. الانعكاس ممكن إن أنا مثلا عندي وايد حب، فيصير الناس اللي اليوني يكون فيهم وايد حب. أوكي، ممكن الانعكاس يكون إن أنا مثلا وأنا صغيرة كانوا طلبة بالمدرسة يقولون مي أنت غبية، مي أنت غبية، مي أنت غبية، فهالشيء سبب لي ألم، جرح داخلي. فبعدين على مدى السنين يجي لي شخص ثاني في صفات عديدة، أوكي، ما تضايقني، بخيل، يسب، ما أدري شنو، صفات سلبية كثيرة، يعاند، بس يعني ما تسبب لي نوع من الأذى. ولكن لما يقول لي ايش فيك انت مو ذكيه، حتى مو شرط تسب لي، بس لمح، او ليش ما سويتيها بالطريقه، لمح لي ان انا ما عندي ذكاء، هني انا اتوتر. فعلى هذا الشيء هو قاعد يطلع الجرح القديم اللي في داخلي. الثاني انت ما تنتبهي له، الاشياء الثانيه غير الاشياء الثانيه عادي،
ما تشوفيها اصلا، يمكن ما ما تنتبهي لها. اشوفها، ما انتبه لها، مو مهمه بالنسبه لي. كيفه هو بخيل، كيفه بخيل على نفسه، انا مالي دخل، عرفت؟ بخيل يعني، فما تاثر فيني. ولكن الشيء اللي اثر فيني هني، يس انا احتاج اني اعالجه. نعم، هو انعكاس لجرح قديم. مش شرط طيب اقول ان احنا كلنا ناس مو زينه، لان الكل يقول انا عندي واحد بخيل، يعني شلون هذا انعكاسي؟ يعني انا بخيله من الداخل. لا مو شرط، يمكن عندك قيمه الكرم جدا عاليه بطريقه مبالغه فيها. اوكي، فقيمه اوكي. الكرم جدا عاليه، فتشوفين واحد بخيل تنفرين منه. بس زين، ليش اساسا قيمه الكرم عندك وايد عاليه؟ ليش قيمه الصدق جدا عاليه عندك؟ طب هذه هل يعتبر هذه اشكاليه انه قيمه الكرم جدا عاليه عندها؟ إذا كانت متعلقة وكلها تقول مثلا أنا دائما صادقة، أنا كريمة. يعني الشخص الصادق والكريم، الشخص عادة اللي عنده صفات ما يمشي ويقول حق الناس شلون أنا جذبت واحد كذي، أنا كريمة، عرفت؟ انه خاصه موضوع مثلا في موضوع العلاقات، خاصه الخيانه. طيب الخيانة شلون يخون انعكاسي في الخيانه؟ هذه قصه هذه مدمره قصة. بالنسبه للعلاقات. ما يستوعب الطرف الاخر انه هو انعكاسه في الخيانه، بس هو يقول انا ماني خاين. هذا هو، لأن هم يشوفون الموضوع من الطريقة السطحية. أوكي، فيشوفون الخيانة. زين، أنت إذا أحد خانك، ردة فعلك وجرحك وألمك مختلف عن إذا أنا أحد خاني. مثلا إذا أنا أحد خاني راح أكون متألمة جدا إنه هو ما كان صادق معي. إذا أنت أحد خانك راح تحس إنه لا، هو معناته ما حبني، معناته أنا إنسان غير محبوب، عرفت؟ فكل أحد، الخيانة هي شيء فعل خارجي، ولكن إحنا نحتاج نشوف داخلنا ايش المشاعر والافكار. شنو المشاعر، شنو الألم اللي في داخلنا اللي قاعد ينعكس. فما أقول إن هذا خاني معناته أنا خاينة، لا مو كذي، مو كذي الفكرة. نشوف، نرجع للألم، الجرح اللي موجود. ليش أنت زعلانة إن هذا الإنسان خانك؟ شنو اللي مضايقك أكثر شيء؟ اي هذه هي الفكرة. اي، لكن فكل حاجه بالنسبه لنا هي رسائل. ايش المعيار؟ مثلا مثال، انا في علاقه، اوكي، والشخص زي ما انت ضربت المثال مثلا بخيل وعنده اشياء كثيره. ايش المعيار؟ اني اقدر اقول هذا انعكاسي من سلوكه السيء، طيب، او من صفاته الغير حميده، طيب، منه ان اقدر اقول هذا انعكاسي، وهذه هي الله يقوي عليها فيه، الله يقوي حاله عليها، ما هي انعكاسي. هل حالة إذا أنا انزعجت أو غضبت أو تألمت تكون انعكاسي، وحالة إن ما أثرت فيني تكون ما هي انعكاسي؟ نعم أو لا، عرفت؟ أوكي. ماكو يعني بهالاشياء ماكو كذي نعم، يعني يس، ماكو ابيض واسود، اكو هم رمادي. نعم، جميل. هي ما اثرت فيك البخل، ولكن يمكن في شيء ثاني انت في داخلك تحتاج ترجع تشوفه. مثلا خلينا نشوف المال، هو بخيل، زين، خلينا نشوف المال عندك. ليش انت جذبت شخص واحد بخيل؟ فانت المال، شنو فكره المال بالنسبه لك؟ فتراجع معتقداتك، لان حتى ان الاشخاص اللي مثلا ما يثيرون نوايا فيهم هالشيء، بس لابد اكو شيء، خصوصا اذا انت انتبهت لها. هي الفكره، الانتباه لشيء معين. اذا انت انتقدته، حكمت عليه، حتى هذا الانتقاد، انا قاعد اتكلم هني طبعا خصوصا حق الاشخاص اللي واصلين شوي مرحله اعلى من الوعي، اللي هم ينتبهون، يلاحظون، يقولون مثير للانتباه، انترستنج، خليني اشوف، خلني ابحث. اذا انت وصلت لهذه المرحله معناته انت واصل لمرحله شوي اعلى بالوعي، فاللي تقول اوكي شلون اقدر استفيد، ما يكون في هذا الانفعال الشديد. احنا كثير ندخل وايد بالمشاعر، اوكي، هذا معناته شخص يحتاج فتره من الزمن اللي خلينا نقول تنظيف كثير من الالام او الجروح القديمه، خصوصا بالطفوله، يعني علشان يبتدي يعني ينظر المواضيع بموضوعيه اكثر. على موضوع الطفولة، في سؤال كان ينقال، تقول إذا مثلا إذا كانت العلاقة مع الأم مضطربة، طيب، تكون بقية علاقة الإنسان غير مستقرة، كيف يمكن معالجة ذلك؟ هل أول شيء هذه المعلومة صحيحة؟
إنه إذا كان واحد علاقته مع أمه مضطربة تكون علاقاته بشكل عام مضطربة؟ يعتمد يعني الأم والأب هم خصوصا الأب، علاقة البنت بالأب وايد متصلة بعلاقتها مع الرجال. أوكي. علاقة الأم والأب هم خصوصا إذا هم عايشين وياهم، يعني تربوا على إيدهم، تأثر على كل علاقاتنا. نعم، إذا كان فيها اضطراب نعم يأثر على كل علاقاتنا، مو شرط بس الأم. شلون نعالجها؟ هي عبارة عن، يعني اعتبر علاقات الأم والأب هي خلينا نقول مثل طريق حياة. يعني مو أقول أنا بس خلاص أنا عالجت علاقتي ويا أمي الحمد لله تمام، كاني أنا أحبها وألمها، بس أوكي جربي تعيشين وياها، ومو بس تعيشين وياها إن أنت يعني لا، في احتكاك. أوكي، تعيشين وياها فعلا في احتكاك، لابد تطلع أشياء تضايقك. فهي عبارة عن طريق حياة، شفاء علاقتنا بالوالدين، مو مرة أو مرتين أو ثلاثة أو أربع، لا. يعني رحلة حياة كاملة. تتروش كل يوم، تتسبح، تاخذ أوكي مو تتروش كل يوم لأن هذا وايد يبي له شغل، خلينا نقول تودي سيارتك السيرفس كل كم شهر مثلا، إذا كانت العلاقة تمام. أنا قاعد أتكلم هذه إذا كانت العلاقة تمام، سعرها تمام، تمشي وياك، بس بين فترة وفترة تحتاج شوية تضبيط. فهذه هي العلاقة مع الأم بالعلاقة التمام. ولكن إذا كان في اضطراب واضح، أوكي، لا هذا يحتاج شغل جذري، يعني يحتاج شغل دوري. اوكي جميل. الحين في موضوع العلاقة، يعني معتقدات الطفولة تجاه العلاقة. اللي مثلا مثال مثلا في واحدة تقول أنا تعرضت للتحرش وأنا صغيرة وأنا طفلة صغيرة. هل هذا التحرش اللي تعرضت له أنا صغيرة هو اللي قاعد يخرب علاقاتي بالرجال، ما يخلي أي علاقة تدوم بيني وبين أي رجل؟ احتمال كبير، خصوصا طبعا هو في درجات من التحرش. اوكي، ففي تحرش اقوى درجات التحرش اذا كان من الاب. هذا يعني الله يعينها، صدق فعلا الله يعينها في حياتها. وفعلا قابلت كثير من النساء مروا بهالتجربة، وهذا شيء يعني مؤلم، وتحتاج كثير من الوقت للتشافي، وتحتاج كثير من الطرق للتشافي. يعني ما أنصح فقط مثلا مجال الطاقة، أنصح تروح طبيب نفسي، يعني يحتاج شغل كبير. أوكي، علشان تصير علاقتها مع الرجل أفضل. ولكن إذا كان التحرش من النوع اللي أقل، مو من الوالد، شنو كان السؤال؟ تأثر على علاقاتها بالرجل؟ نعم، لا زالت تأثر على علاقاتها بالرجل، خصوصا الزوج، لأن لما يجي موضوع الجنس يعني ما راح يكون موضوع جدا جميل بالنسبة لها غالبية الظن. أوكي، لأن نفس ما قلت لك التحرش درجات، منو اللي تحرش، كم مرة، شلون كانت الطريقة، يعني عرفت؟ في تحرش يصير خفيف وفي تحرش يصير قوي. ولكن حتى التحرش الخفيف الطفيف، خلينا نقول اللي يعني نوعا ما مو وايد قوي، لما يكونون كثير صغار، يعني خلينا نقول يبتدي التحرش عادة من سن 4 سنين. إنزين، لما يكونون كثير صغار، عادة الشخص اللي يتحرش فيهم من قريبهم ومسويها بطريقة استلطاف أكثر، نعم تأثر عليهم بشكل سلبي، ولكن ما فيها العنفوانية يعني. أوكي، واحتمال كبير تكون مرة واحدة وبس. أوكي، فهذه تعتبر من النوع يأثر على حياتها. أنا ما أبي أقلل من قيمة هذا الشيء، يأثر على حياتها كثير. فلذلك جلسة التحرش الجنسي اللي عملتها أنا على يوتيوب هي أول جلسة أنا سويتها. يعني هي التحرش الجنسي هو خلينا نقول الإلهام بالنسبة لي، لأن حسيت إيش كثر في بنات ورجال أيضا يعانون من هالشيء بطفولتهم. فلا، تأثير جدا جدا كبير على علاقة البنت بالرجل لاحقا. نعم جدا. في سؤال أكثر من مرة تكرر، يقولوا أنا أحب واحد والشخص هذا في مشاكل إنه هو ما يبغاني أو مدري إيش من الأشياء، كيف أقدر أجذبه، كيف أربطه وأجيبه وأخلي يحبني غصب عنه؟ نوع الأسئلة. قالت كيف أخليه يحبه غصب عني، ولا هذه إضافات منك؟ هذه إضافات من قلبي. قالت كيف أخليه يحبني. شوف، يقول هو دائما يتجاهلني
دائما يجاهلني، معناته يعرفها زين، أي. وفي وسط يعني خلينا نقول مثلا خلينا نحط بيئة عمل، اوكي، ويتجاهلها. هني ما ادري ليش تبين تجذبين شخص يتجاهلك، يعني اذا بالبدايه في نفور، اوكي، ما انصح. فكره انا عندي ورشه جذب الشريك اللي هي تنتهي اليوم. فكره الورشه مالتي ان اخلي البنت مهيئه اكثر، جذابه اكثر، بحيث ان هي تجذب الشريك، يعني تعلي ذبذباتها بحيث انها بسهوله تقدر تجذب الشريك المناسب لها. ولكن ابدا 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 ما نقدر ان احنا نفرض راينا رغباتنا على الاخرين، هذا ابدا ابدا ابدا. لان اذا انت سويتي كذي شنو راح يصير لك بعدين؟ احد راح يتحكم فيك. ممكن تتزوجين هذا الانسان بعدين هو يكون متسلط جدا عليك، اوكي، فاكيد احنا ما نبي هذا الشيء، وما نبي احد احنا اللي غصبناه علينا، نبي احد يبينا ويحبنا. في شنو نفس لا الزواج؟ في نفس السؤال هذا واحدة كاتبة كيف أربط حبال طاقية فيه بحيث إنه ما يشوف غيري ولا يروح لغيري ويحبني. اوكي، زيدي حبك لذاتك، انت صيري جذابه، زيدي ثقتك بنفسك. كل هذه المشاعر، مشاعر ان انا ابي اربطه، مشاعر ان انا ابي اخنقه، ما ابي اغمض عينه، ما ابي اشوف واحده ثانيه. هذه شو تسوي بالرجل؟ انت شنو راح تحس اذا واحده قالت لك هالكلام، او حست ما قالت لك، انا قاعد اقول لك مثلا وي فلانه تبي تسوي كذي وبالها كذي، انت شنو تستشعر فيه؟ يعني ايوه طبعا احساس السجن هذا واحساس الخنقه هذه مزعج جدا، يسبب لك نفور. بالضبط، تبي تهرب من هذه العلاقه، تبي تهرب. البنات يعني مو مستوعبين هالنقطه، راح تبي يعني يلا وتنحاش، بعدين يقولون ما ادري ليش راح، عرفت؟ وهي كانت كذي قاعد تسوي. طبعا انا ما احب، يعني انا قاعد طنز بس مو قصدي اطنز كلش، لان هذه دلاله عاليه على علاقتها بوالدها غالبا. ان كان والدها ما يعطيها الاهتمام، اوكي، فلذلك ما تحس بالامان ان اذا رجل ابدى لها اعجاب انه هو راح يظل معاها، فلذلك تحس تبي تسوي كل هذه المقومات، فعندها خوف شديد من الفقد. فانصح كثير ان هي تتطرق الى هذه الاشياء، تعالج نفسها. لذلك قلت حب الذات. فقبل حب الذات طبعا تحتاج هم تعالج اللي هو الخوف من الفقد، علاقتها بوالدها، يعني من هالكلام. في كمان على هذا الموضوع أحد سأل يتكلم على موضوع الغيرة الشديدة اللي هي تغار على، تقول أنا زوجي إنسان ما شاء الله محافظ ويحترم مشاعري بشكل كبير جدا، لكن عمله وحياته فيها نساء مرة كثيرين وأنا أغار بشكل، يعني أنا ما أتكلم معاه بس تقول أنا في داخلي يعني أنحرق نار من هذه العلاقة. ترى هو يحس فيها على فكرة أول شيء، يعني هي هم لازم تنتبهي لهذه النقطة. وكل الغيرة دلالة على عدم الثقة، أوكي، عدم الثقة بنفسها أول، وبعدين طبعا تنعكس على الخارج مع الزوج. فأهم شيء في موضوع إذا واحدة تغار إن هي تشتغل على حبها لذاتها، على ثقتها بنفسها. كثير عندي جلسات في يوتيوب اللي هي جلسة عندي حب الذات، موجودة متوفرة، الكل يقدر يسويها. فجلسة حب الذات والثقة والاستحقاق هذول كلهم عبارة عن جلسة واحدة. كثير أنصح أن تعملها باستمرار، أو تلاقي لها أي معالج ممكن أنه يساعدها بهالشيء. أوكي، فموضوع الغيرة هي موضوع جانب تعزيز الثقة بالنفس وحب الذات. نعم. في أحد بيسأل يقول العلاقة وسيلة لتطورنا الروحي، طيب كيف نفرق بين إن غير مرغوب في العلاقة نقطة لتطور روحنا وفيها درس ورسالة، وبين إن هذا الموضوع يخص الآخر وعليه تقبله وعدم الوقوف عند البحث؟ أتوقع هذا نفس سؤال الانعكاس. يمكن صح؟ بس هي هم قاعد تتكلم عن، يعني أهم، لأن هي بعد أعتقد قالت نقطة حلوة إن كيف أعرف، يمكن هي هم بعد كيف أنهي العلاقة، يمكن متى أنهي العلاقة.
طيب نفترض انه كيف متى ننهي العلاقة، خلينا نجاوب أوكي. على السؤال. إن متى أعرف إن أوكي أستمر بهذه العلاقة أو إن أنهيها؟ يس. عموما كل علاقة سواء استمريت فيها أو أنهيتها هي فيها تطور لنفسي، وعندي أنا هم حلقة حطيتها حتى من الهايلايتس إنهاء العلاقة، أتكلم بالعمق متى الواحد ينهي العلاقة وليش، ومتى الواحد ما ينصح إنه ينهي هذه العلاقة. بس هي هم تطرقت لنقطة جدا حلوة اللي هو أعرف متى، وهذه أنا متكلمة فيها أعتقد في ورشة جذب الشريك، ما أدري إذا باللايف ولا في هذا، أن العلاقة يعني أنا مثلا لما أختار زوج أبي أرتقي، أبي يساعدني على الارتقاء الروحي، أوكي؟ أيوة. فممكن أختار زوج غيور، يخون، يعني في مثلا ما يصرف على البيت، ما عنده وايد فلوس، هذا طبعا اكيد راح يساعدني على الارتقاء الروحي بس بشكل ليس لطيف، اوكي؟ ولكن اذا مثلا شفت زوج يعني في صفاته الزينه كثيره ولكن في اشياء، في عيوب، ماكو حد كامل، اقول طبعا. اوكي ابي اختار الطريقه اللطيفه للارتقاء الروحي مع هذا الانسان. فهو كله على حسب الواحد اختياره. كل العلاقات فيها ارتقاء روحي. من اكثر العلاقات واسهل مو اسهل، اسرع، اوكي مو سهله، اسرع طريقه للارتقاء الروحي ان الواحد يكون له عائله، مو بس انه يتزوج، لا انه يكون عنده اطفال. هني الارتقاء الروحي يصير جدا سريع. شخصيا اول ما جبت ولدي البدر، ارتقاء الروحي يعني احس قفزات كبيره عن قبل، ولكن بطريقه جدا لطيفه يعني، وفيها حب جدا عالي. عجيب. فممكن من خلال اطفالنا يساعدونا كثير على الارتقاء الروحي. كثير من الناس اما تصير يعني مثلا اي مشكله بينها وبين شريكها تهرب مثلا بالطلاق وتنفصل. هل يعتبر الطلاق طيب بدون ما الشخص يفهم الرساله من هذا الشخص والارتقاء الروحي اللي المفترض يرقيه فيها احسن، ولا انه لو طلق مو راح تتعاد عليه الدائرة ثاني مرة في شخص آخر وثالث ورابع وخامس؟ بالضبط. شخصيا أنا الطلاق بالنسبة لي يعني آخر حل، يعني لازم الوحدة أو الواحد اتخذ طرق جدا كثيرة لمحاولة إصلاح العلاقة. هذه أول نقطة. ثاني نقطة، نعم كثير يهربون. بالنسبة لي متى الواحد او الوحده تقول بس خلاص هني يعني لا ستوب، ما ابي ارتقي روحيا مع هذا الانسان، بس ابي انهي العلاقه، لما يصير في ضرر عليها، لما يضربها، لما خلينا نقول يشتمها ويهينها قدام الناس بشكل مكرر، لما يخونها بشكل مكرر وعادي واشكره، هني يعني الاحترام صفر، اوكي؟ فهذه الحالات انا اقول لا حبيبتي، يعني انت انهائك هذه العلاقه هو حب لذاتك، ضروري جدا ضروري، تشافي وبعدين عاد كمل الارتقاء الروحي مالك. فإنهاء العلاقة يحتاج يكون بعد محاولات، ويحتاج يكون لما تنتهي العلاقة يكون في فتور بالمشاعر، بحيث إنه لما تنتهي يعني بسلاسة أكثر، خلينا نقول أوكي؟ ماكو علاقة تنتهي 100%، يعني نادر ما تلاقي اللي يحبون بعض ويبتسموا هم يطلقوا هم مثلا. يطلقون، نادر ما تكون كذي، ولكن خلينا نقول فيها تخفيض للمشاعر، فيها فتور للمشاعر قد ما نقدر، بحيث انه يصير وايد سهل فك يعني يوصل لمرحلة الطلاق. نحاول نتوازن في مشاعرنا قبل الانفصال. نعم جدا، ومعالجة الطفل الداخلي ومعالجة كثير أشياء. طيب في كمان سؤال يقول ما هي طريقة طلب الزوجة لزوجها لأمر معين بحيث يفهمها وينفذها من غير نقاش؟ يا إلهي. اي هذا اجل ندخل في موضوع الإرادة. إذا احنا تحكمنا بإرادة الآخر،
نفس الشيء راح يرجع لنا، في ناس ثانيين راح تتحكم فينا، كامل. او احنا راح نفقد القدرة على الإرادة، بمعنى ان احنا ممكن نتحول ونصير مجانين، بحيث ان الكل يقدر يتحكم فينا واحنا ما عندنا اي نوع من السيطرة. هذا طبعا الشديد انا قاعد اتكلم، الحالة القصوى، فعشان شوي اخرعكم يعني. ان الواحد ما يحاول انه هو يعني تبغى في بعض يقول ابغى خاتم في اصبعي، سنارة ويلا ولف وريموت كنترول. شنو هالعيشة هذا يعني؟ فعلا تستانسين؟ سويتي له ريموت كنترول كذي، يلا سفرني، تينج، توصل له الرسالة اوكي راح اسافرك ان شاء الله. تتزوج ريبورت احسن لها. لا ما يصير كذي، ما يصير ان في واحدة تقول لي تضحكون على اسئلة الناس. ما نضحك على اسئلة الناس، قصدي ان ليش وصلنا لهذه المرحلة. هو صراحة مو قصدي اضحك كثر ما انه هو يحزنني ان انا اشوف هالكم الهائل. بس يعني الحمد لله انا لاحظت يعني هذه الاسئله فعلا قلت عندي. بالبدايه كان عندي كثير من هالاسئله، بس الحين احس ان الناس وصلت لمرحله اعلى من الوعي، اللي هي ما قامت تبي وتطلب هذا الشيء. يمكن داخليا لما الحين تبي بس ما قاعد تساله يعني بشكل واضح. كمان موضوع الضحك احنا لتقليل الاهميه لهذا الموضوع عشان لا نشبك في طاقته. نعم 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 نعم. يعني ليش مو استهتار ولا استهزاء بالسؤال. اي مو استهزاء بشخص الانسان ولا استهزاء بالاشخاص، ولكن ما ادري. طيب خارج موضوع علاقه الزوجين، هذا السؤال: كيف اضع حدود في علاقاتي وخصوصا مع الاشخاص المقربين او الاسره من ابناء وابناء عمومه، وكيف اكون متوازنه في نفس الوقت بحيث يكون هناك ألفة ومحبة ومرح وغيرها مما يجب أن يسود العلاقة. كل عمل تعملينه تجاه أحبابك أقربائك يكون بحب وبرغبة. فبمعنى مثلا أنا الحين كل 3 عندنا زوارة أهلي، أوكي؟ قبل كنت لازم أروح أحبهم أستانس، لازم أروح. بس بعدين وصلت لمرحلة قلت لا، مثلا يعني قاعد أقول على سبيل المثال، لا أنا ودي اليوم بس أقعد بالبيت وارتاح، كان عندي يوم طويل، فبقعد ويا نفسي. فهني أنا حطيت نوع من أنواع الحد، إنه لا هذا وقتي لنفسي، أنا أحبهم مو ما أحبهم وأبي ألفتهم، ولكن أبي هذا الوقت لنفسي، أو يسعدني إن أنا أخرج مع صديقاتي بهذا اليوم أو أعمل عمل آخر. فهو السؤال الدائم: ما هو الشيء الذي يسعدني أو ما هو الشيء الذي أحب أن أعمله؟ لأن إحنا مهما كان ما نبي نفرض على نفسنا إن إحنا نوجب الآخرين. ولكن مثلا واحدة خلينا نقول تسألني إن زين أنا أمي مريضة ولازم أنا أكون موجودة وأنا أحس إني مجبورة وماكو حد ثاني غيري، أو مثلا إخواني وخواتي ما لهم خلق بس أنا اللي علي كل المسؤولية. هني تحتاج إن هي تحول، أوكي؟ فتحول تحول النية من نية إجبار إلى نية محبة، فتحاول تشوف الإيجابيات بهذا الشيء. لأن أدري إن في بعض الحالات في أشياء فعلا مفروضة علينا وما نقدر إن إحنا مقيدين فيها، ما نقدر إن إحنا نتخلى عنها، فمثل هذه الحالة يعني. طيب سؤال ثاني: كيف هل الوعي في العلاقة تكون من طرف واحد أو من طرف واحد كافية؟ يعني إذا كانت علاقة من طرف واحد كافية، وسؤال ثاني يقول: هل العلاقة من طرف واحد يعتبر استنزاف طاقي؟ أوكي، فهي في فرق في سؤالين هذول. أيوة سؤالين، أنا حطيتهم مع بعض السؤالين. أوكي، لأن هذول مختلفين جدا عن بعض. فالسؤال الأول: هل يكفي أن بس طرف واحد من العلاقة، اللي هي أغلبية الحين النساء اللي قاعد تصير إنها قاعد تدش في مجال الوعي والتأمل والتشافي، ولكن الرجل ما يهتم في هذا المجال. هذه نقطة أيضا متكلمة عنها أنا بالسابق. فهني في هذه الحالة أول شيء مو ضروري الزوج يسوي تأمل أو يسوي جلسات أو يحضر محاضرات أو يسوي هالأشياء علشان يكون إنسان واعي.
ممكن انت يس. تزوجتي هو اوريدي عنده درجه عاليه من الوعي، فما انظر له. اول شيء اهم نقطه انه ما انظر له بنظره الدونيه ان انا واعيه وانت مو واعي. وانت مو واعي. لا، انت ما تفهم، انت ايش فهمك؟ اوكي، انت ما تناسب مرحلتي. اي انت ما تناسبني، انت ما تناسب مرحلتي. هذه بحد ذاتها دلاله على عدم الوعي. أي. لان احنا نحتاج ان احنا نكون عندنا وعي ان احنا كلنا ارواح، كلنا الله سبحانه نفخ فينا من روحه، وهذا الانسان وما نحكم على الاخر. الزوج ممكن يكون عنده وعي ولكن بامور اخرى، مو شرط بالوعي الروحاني، اوكي، اللي انت الحين عندك اياه. فهذه النقطة الأولى، أن أول شيء ما ننظر لها بنظرة دونية. ثاني شيء، إذا الوحدة فعلا كان عندها الوعي بدون النظرة الدونية تجاه الزوج تلقائيا راح يصير عنده هذا الشفت، وهو تلقائيا راح يحاول، مو شرط يصير نفس اهتمامها، ولكن راح يصير في تقارب روحي. ما تدري، يوم من الأيام يمكن يصدمها، يقول لها أبي أسوي تأمل معك. وهذه تصير على فكرة كثير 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 من النساء اللي حضروا الدورات وبدأوا فعلا انهم يلتقون، يأثر، اوكي، خصوصا اذا كان في محبة ومودة ما بينهم. انا ما قاعد اتكلم انهم اساسا ما في ذيك العلاقة. فهذا السؤال الاول. السؤال الثاني قلت هل في استنزاف اذا كان حب من طرف واحد؟ اي. يعتمد. ما اعتقد انه استنزاف طاقي كثر ما هي شنو نظرتها تجاه هذا الانسان. فمثلا اذا كانت واحده تحب واحد وهو ما يدري عنها، ولكن هي مستمتعه بشعور الحب وعايشه هذا شعور الحب بهذا الانسان، تالف سيناريوهات واحلام وتسوي كل هذا الشيء وهي مستمتعه، لا ما فيها استنزاف طاقي، بالعكس هو اعطاها فرصه ان هي تعيش بعالم جميل، اوكي. ولكن إذا هي تحبه، تنتظر منه رد، تنتظر منه، وهذه الأغلبية يعني، نادر ما تلاقي أول شيء، أو إذا ممكن لقيت هذا المثال الأول ما يدوم مدة طويلة. تنتظر منه أي شيء، لا أكيد طبعا أكيد في استنزاف، أكيد. يس، لأنه تحول هنا لحالة تعلق. نعم، حالة أو حب تعلق، مشروط نقدر نسميه. هوس، تحولت إلى حالة هوس. طيب في سؤال جاني، كيف أقدر أحب زوجي بحب غير مشروط؟ هل في علاقة، خليني أسأل سؤال كذا أضيف معه، هل أصلا في علاقات خاصة بدون شروط؟ حب بدون شروط؟ ما أعتقد. الحب اللامشروط هو درجة جدا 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 عالية من الوعي. فهذا إنسان واصل لمرحلة الاستنارة، هو عنده القدرة أنه هو يحب الحب اللامشروط. ولكن في أيضا ممكن درجات، مو شرط أكون أنا أحب لا مشروط 24 ساعة. يكون في حالة يعني مثلا أنا أحبك إذا أنت شريتي السيارة الفلانية، خلينا نقول في بداية العلاقة. هي كان عندها شروط معينة، أنا أحبك إذا أنت شريت لي السيارة الفلانية. بعدين زاد بالوعي عندها، أنا أحبك إذا أنت حبيتني. وبعدين شروطها مثلا كان عندها لستة طويلة من الشروط، أنا أحبك إذا سويت لي كذي، أنا أحبك إذا أنا سويت لي كذي. عندها 20 أشياء شرط. مع الوقت هذه الشروط تخف تقل. في بعض الأحيان نعم يكون بدون شرط، ولكن ممكن لحظات معينة، نفس ما كثير من الناس يمرون في لحظات من الاستنارة المؤقتة، أوكي. فإحنا ممكن نحس بلحظات الحب اللامشروط المؤقت، ولكن ليس حالة دائمة. حالة دائمة معناته أنت أصلا ما تحتاج تشوف هذا الفيديو لأن أنت واصل مرحلة جدا عالية من الوعي، وما تحتاج انك تسال لانك انت فهمت، وصلت لهذه المرحله من الحب اللامشروط. في سؤال جميل يقول لك ايش هو افضل تامل لتنظيف البلوكات الخاصه بالعلاقات؟ هل اي تامل يصلح لفك البلوكات وازاله الاشياء وبناء معتقدات جيده للعلاقات؟ انا عندي ورشه شفاء العلاقات. هي بالنسبه لي انا ما
شفاء العلاقات أو العلاقات هي مو تأمل واحد أو شيء واحد، هي لأن العلاقة فيها كثير مستويات، أوكي؟ والعلاقة هي يعني كثير ناس يعني أعطيني شيء واحد وبس ويعدل، لا، هو فيها وايد مستويات، وايد طبقات، علاقة جدا عميقة. لذلك الناس تتكلم وتتكلم في مليون ألف محاضرة، مليون ألف فيديو يتكلم عن العلاقات. فهي مو شيء يعني one button طقه وخلاص. تأمل القلبين والتوأمين طبعا جدا ممتاز للعلاقات، خصوصا إذا الواحدة أو الواحد مارسها في البيت بشكل مستمر، راح يصير في حالة محبة في البيت كله، حالة انسجام في البيت كله، لأن الشخص اللي قاعد يسوي قاعد ينشر هذه طاقة المحبة، طاقة الانسجام، فهني أكيد راح يصير في مودة. فإذا شيء واحد تمارسونه هو تأمل القلبين توأمين، ولكن إذا تبون تعمق أكثر، ورشة شفاء العلاقات جدا ممتازة لشفاء العلاقات. تبون تعمقون بعد، في عندي كثير أيضا، هذا بالنسبة لي جلسات مثلا الطفل الداخلي، الغضب على الوالدين، نظرتنا اتجاه الأنوثة، نظرتنا اتجاه الذكورة، هذه كلها تساعد كثير بالعلاقات، يعني هي الأساسية خلينا نقول بالتنظيف حق العلاقات. طيب في سؤال يقول من 12 سنة تغيرت علاقتي 360 درجة، أصبحت أقل، لا جيران لا صديقات ولا حتى كلام مع أي أحد. إذا كنت أنتظر مثلا بسوق أو مستشفى، لا مني ولا من الأشخاص الثانيين، أحس بوحدة فظيعة. حب كبير لك عزيزتي، احنا أبدا مو بروحنا، وهذه من الآلام خلينا نقول الشديدة لما الواحد يحس إنه هو بوحدة. وعلى فكرة يعني يمكن أغلبنا نحس بالوحدة، يمكن مو دائما، يمكن بحالتها تعتبر حالة شوية زايدة، ولكن كثير منا في لحظات كثير في حياتنا نحس بهذا الشعور بالوحدة. ليش نحس بشعور الوحدة؟ لأن احنا ما عندنا اليقين ان احنا كلنا ارواح، ان احنا كلنا اخوان، كلنا بشر، كلنا نفس الشيء. ما عندنا هذا المعتقد راسخ، او هذا الشيء، هذه الفكرة راسخة في بالنا طول الوقت. لذلك دائما عندنا فكرة ان انت غير عني، ان انا غير عنك، فهذا يحدث السبريشن، هذا يحدث الانفصال، والانفصال ينم عنا الشعور بالوحدة، ان انا بروحي، ان ما حد يفهمني، ما حد يساعدني، ما حد يهتم فيني. ولكن الحقيقة هي شتان. شلون هي تتعالج من هذا الموضوع؟ تأمل القلبين. أيضا أرجع وأقول تأمل القلبين. تأمل القلبين راح يخليها جذابة أكثر. جلسات حب الذات راح تخليها جذابة أكثر للناس، بحيث إنه يبتدي شوي شوي تزيد علاقاتها، تزيد صداقاتها، وبس يعني. طيب نبغى نختم بسؤال أخير إذا تسمحي لنا، لأنه كذا تقريبا قربنا على ساعة. كيف الشخص مثلا يعرف إنه الشخص هذا جاه خطبها واحد، كيف تعرف إنه هذا شريك الحياة يكون صح؟ واحدة كمان تقول إنك أنت مرة من المرات شفتي واحد يعني قلت لها أيوه هذا الزوج مرة مناسب لك، تقول لك شلون عرفتي؟ شلون عرفت؟ ما أدري شلون عرفت. قلبك دليلك. أهم عندي أكثر من فيديو أتكلم عن هالشيء، ولكن استفتي قلبك بس. أنا هذا عندي أهم شيء، لأن بين الزوجين إذا ما كان في عامل المحبة، ارتباط المحبة، أي شيء ثاني ما راح يشتغل عدل. فمهم جدا عامل المحبة. شلون أعرف؟ يعني شفتي حسيتي ميول، مو تغصبين. فكرة كثير من النساء شنو يسوون؟ يفكرون كثير بعقلانية. هو شهادته جامعية، أهله كذي من هذول الناس، هو زين، هو طيب، هو هذا. أوكي، هذه أشياء زينة، وفي كثير شباب، يعني الله كثر من الشباب الزينين، نعم، ولكن هل قلبك ماله؟ هل حسيتي إنه، وانت راح تعرفين، ما راح اقدر اقول لك تحسين بالضبط بهالملي يصير فيك. كيف تميز بين صوت القلب طيب وصوت مثلا ان هي خايفه انه يفوت عليها قطار الزواج، صوت الايجو مثلا؟ اي كيف تميز؟ بس سهله. ليش انا
تقعد مع نفسها تقول ليش كوني انت فعلا صادقة مع نفسك، ليش تبين تتزوجينه؟ علشان امه او اهله زينين، وعلشان ما شنو ما شنو. اذا جاوبت ليش فعلا انا ابي، لا شحالاته خوش واحد شكله، يعني تحس في قبول عالي، اوكي، في ميلان، تحس انه والله انا احس اقدر اعيش معاه، اي والله يقدر يصير ابو عيالي، بس بطريقه مو عقلانيه كثر ما هي روحية. اي يعني الروحيه يمكن شوي مستوى اعلى، ولكن خلينا نتكلم يعني في ود، في يعني اي والله يا حليله يا حليله، يعني ممكن انسجام، اي حالة في انسجام، انسجام كده. في اي يعني القلب شويه مو شرط يفز وايد، بس يعني شويه عطاها هذا يعني اللي تفكر فيه، مو تفكر كثير بنات شنو تفكر بالكوشه، تفكر مثلا شهر العسل، تفكر الله وانا بطلع من بيت امي وابوي، الله بيصير عندي سياره، الله بيصير عندي حريه اكثر، الله اذا شافت تفكيرها كذي لا، تفكر الله وناسه ببني حياه، الله راح يكون ابو حق اطفالي، الله وناسه ببني حياه جميله معاه، الله احس انه هو وايد طيب، وايد راح يكون حنون، يعني تحس تشوف في هذه الاشياء الميلان، وهم صعب اشرحها، يعني مهما قلت ما راح يكون شيء، يعني يكون شعوري صحيح اكثر. صحيح. كيف تحب تختمي أستاذة مي؟ كيف احب اختم موضوع العلاقات؟ سامحوا وتسامحوا. هذا اهم شيء بالعلاقات، ان الواحد يسامح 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 يسامح، وانتظروني قاعد الحين ذهب ورشة مالت التسامح، وشكرا كثير على وقتك الله يسعدك، وعلى شكرا لك. الأسئلة، وايد حلوة الأسئلة، أحب الأسئلة الله تخليني يعطيك أفكر. العافية. شكرا استمتعت. شكرا جزيلا لك أستاذة مي على استجابتك أول شيء للدعوة وقبولك لها رغم انشغالاتك. تحياتي لك وشكر الكبير لك. شكرا، نيابة ممتنة عن كل المشاهدين أشكرك ممتنة وأشكرهم ممتنة. كمان. شكرا، ممتنين لك. مع السلامة. مع السلامة، حفظ الله. شكرا لكم جميعا أنتم أيضا على هذه الأسئلة وأسئلتكم الجميلة. تحياتي لكم كلكم، شكرا لكم، في حفظ الله ورعايته.